السلام عليكم l'équipe، جماعة تاع كيو، الفيديو تاع كيو تاع البارح، ها هو جبنا له mécanicien، ها هو نقى له ال cache، شوف كي رده جديد ال cache تاعه. بغينا نبيعو له cage، على بغينا نبيعو له cage، دوك تشوفوا تفهموا. ال cage moteur تاع كيو كي تقلبه الاخر في هذه البلاكه، وهذه البلاكه نتاع ال reniflard اللي طلع الزيت هنا ولا la vapeur لل reniflard هنا. باه تبدل هاد الباكا، عطيني امين هذيك الباكا، باه تبدل هاد الباكا ما تدخلش، لازم تقلع هاد la plaque كيما هاك باش تبدل هاد البلاكا. ولكن كي تقلع البلاكا هادي وهادي تطلع، غادي يفوت منا شغل هادي هنا انحلت، كي انحلت غادي يولي الزيت يطلع direct منا، وغادي تعاود تولي مشكلة نتاع الزيت، تخير الزيت منا. والشينوي من داك يحصيلها عندك دايرهم des agrafes، au lieu ما يديرهم بالين باش تعاود تقلع تعاود تبدل، هو غرافيهم لك، même في جديد يجي مغرافي هنا. دوك يا اما ال mécanicien يثقب هنا ويعاود يغرافيهم، ولا يسوديهم، ولا تشري cage جديد. هي من الاحسن تشري cage جديد، على خاطر ما عادش يخرجهم لك كيما هكا. ça y est، هادي اصلا ماشي تاع كيو، تاع شي يوكي. انا عندي هادو نبيعهم لك، سمعتني؟ بصح كاع نركبوهم مادام هذه البلاكه طايره، مادام هذه البلاكه بلاكا كانت مرخوفه، هما ديال سناب كانوا يبوجو ديال مادام هاد البلاكه محلولة ما درنا والو. donc شنو نديرو؟ يا اما نسيو نخدمو له تاعه ونريقلوه، ولا يدي cage جديد، تبقى عندك انت. نتوما قولوا لنا est-ce que نخدمو له ال cage تاعه ويركبه، ولا نبيع له cage جديد. انا ماذا بيا زعما نبيع له cage جديد، زعما من الاخر. شو انا ماذا بيا ثاني تعوض تاعك وتخدمه وتتهنى، سمعتني؟ هاي قول لي اللي ثقل عليكم خفيف عليهم، المهم هنوني. هاي نقول ندبر عليك. هاي باقا double ressort، نقلعو ال ressort كيما هاك، دور في طاش تحله. ها هي، نقصو منه morceau. دقيقة خويا الله يحفظك، كما تبدل لك تبدل لك، voilà ها هو كيما بدل له هذيك، بدل له هذيك ما تبغيتها. déjà mécanicien ما نهدرش. ها ça y est، ولقى باقا هذه double ressort منا ومنا، la référence تاعها ومن بعد كي نكملوا نقولوا. صحاب الكيو، la référence 25 40. 25 40. 25 40، 25 40. 25 40، ما تهمكش الاخرى لو. وها هو غادي يرجعهم ها. تركبها هنا. ها هي، ودوك زيد ينقلها نقلها à peine، ونسيحو هذه الطابله، نكملو لكم la suite. voilà ها ال cage كي خدمناه، جبنا باقا double ressort، هاي منا فيها ressort وهاي منا فيها ressort. دوكا ال problème هذا غادي نسيو، لازم نبلعوه، لازم نبلعوه. اذا ما قدرناش نبلعوه سمونا cage جديد، شو غنحاولوا غادي نبلعوه. دوك نبلعوه ونعاودو نوريكم. من الله يعطيك الصحة صاحبي امين. ها هي c'est bon، شتو شو ال cage والكارثة الكبيرة وال problème كاع اللي لقيناه كاع علاه؟ لأن عندكم l'admission السلك ما يفوتش، ما يفوتش، ما بغاش يفوت. صورني شنو قلت لك. ايه، هاو في الدراع يا هذا اللي يفوت l'admission مبوشي. كي يتبوشى هذا واش يدير؟ هاتشوف cage. كيس كاع. كي يتبوشى هذا يولي يحيد. يولي هذا ما يخدمش، ويولي يقيس لك les bagues من ويقيس لك الباكا تاع الزيت هذه منا والتحتانيه حتى نتاع ال volant moteur. عندك l'admission، عندك l'admission تقطع بالزيت، عندك معمره بالزيت، عندك كاتم بوشيه بوشيه عندك. هذا الزيت كاع فات له مع هذا. عمي. مع reniflard. يا لطيف. المهم خطينا من الكيوكيو، خطينا نافي يقول ليم الليم، خاصني الليم، نافي يقول شوية ليم. مادامني جيت ندير ليم، هو الحل تاع الكيوكيو. دوك هي يقول له ويبلع عليها ال cage ونعاود لكم النتيجه.